لكنها مشاعر تمكث دائما معي، تسكن في حشاشتي، في مهجتي، في أضلعي، تظهر في ابتسامتي، في ضحكتي، في أدمعي، مشاعر تتبعني في صحوتي، في مضجعي، تجري دواما في دمي، كنت أعي أو لا أعي. كم مرة قلت لها عني بعيدا وارجعي، لكنها مشاعر تمكث دائما معي، تجري دواما في دمي، كنت أعي أو لا أعي. أنا في البيداء وحدي، ليس لي شأن بغيري، لي جحر في شقوق التل قد أخفيت جحري، وسأمضي منه يوما ساكنا ما لست أدري، تائها أجتاز في البيداء من قفر لقفري. ليس لي دير فكل البيد والآكام ديري، لا ولا سور فلم يرتاح في الأسوار فكري، أنا طير هائم في الجو لم أشغف بوكري، أنا في الدنيا طريق في إقامتي وسيري. لست أدري كيف نمضي أو متى، كل ما أدريه أنا سوف نمضي في طريق الموت، نجري كلنا في سباق بعضنا في إثر بعض، كبخار مضمحل عمرنا، مثل برق سوف يمضي مثل ومضي. يا صديقي كن كما شئت إذا، وامض في الآفاق من طول لعرض، ارضي آمالك في الأمان، ارضي آمالك في الألقاب أو ارضها في المال أو في المجد، ارضي آخر الأمر ستهوي مجهدا راقدا في بعض أشبار بأرضي، يهدأ القلب ويبقى صامتا، لم يعد في القلب من خفق ونبض. ما ضجيج الأمس في القلب إذن، أين بركانه من حب مضى؟ أنا في البيداء وحدي، ليس لي شأن بغيري، لي بحر في شقوق التل قد أخفيت بحري، وسأمضي منه يوما ساكنا ما لست أدري، تائها أجتاز في البيداء من قفر لقفري. ليس لي دير فكل البيد والأكام ديري، لا ولا سور فلن يرتاح في الأسوار فكري، أنا طير هائم في الجو لم أحفل وكري. دخلت البيت لا مرثى بساحته ولا مريم، فمن للرب في البيت وكيف إذا أتى يخدم، ومن يهفو لمقدمه، ومن يجري، ومن يبسم، ومن يرنو لطلعته، ومن يصغي، ومن يفهم، ومن بكلامه يجدو طوال الليل أو يحلم. قصيدة قلبي الخفاق أضحى مضراك، في حنايا الصدر أخفي موضعك، قد تركت الكون في ضوضائه، واعتزلت الكل كي أحيا معك، ليس لي فكر ولا رأي ولا شهوة أخرى سوى أن أتبعك. وفيها أيضا قد تركت الكل ربي ما عداك، ليس لي في غربة العمر سواك، ومنعت الفكر عن تجواله، حيثما أنت فأفكاري هناك، قد نسيت الأهل والأصحاب، بل قد نسيت النفس أيضا في هواك، قد لعنت عن روح التي في سكون الصمت تستحوي نداك، في سماء أنت حقا إنما كل قلب عاش في الحب سواك،
عرشك الأقدس قلب قد خلا من هوى الكل فلا يحوز. أحبك يا رب في خلوتي تناجي فؤادي بعمق الكلم. أحبك يا رب في ضيقتي ووقت احتياجي ووقت الألم. أحبك يا رب في توبتي ووقت البكاء ووقت الندم. أحبك يا رب وقت الرخاء وأيضا أحبك وقت العدم. أحبك والقصر يبنى لأجلي وأيضا إذا ما هوى وانهدم. أحبك قلبا يضمد جرحي وأفرح حين رآه التأم. أحبك روحا ترفرف حولي وتمنح نفسي عم. أن كان لي أم فماتت أمي قد خلقت بغير أمي. رماني الله في الدنيا غريبا أحلق في فضاء مدلهم. وأسأل يا زماني أين أحظى بأخت أو بخال أو بعمي. وهل أقضي زماني ثم أفنى وهذا القلب في عدن